مسجد نجاش نلعل حدش عمتات كولد ولدو حزو بالسجرة تاريخن نغزالون زحازو تاريخ زانتان حادقن كابها قرنا حالفو نعلم نمللاين اتغدو سفرة تاريخا وقرص عالم خوينو أبينيس كونم مزقاب زاخل سراحتي مسلات جميرو بيرو باهلن توريزم من كل التقراي كم زحبرو اتقدو سفرة ننبرتن بس احت عدن سحابن مقبارن أبو غرسنة عالم نك مزقاب زاخل سراحتي مزملكتو مداركت آكالات مبعتاو سراحتي جميرلو قدم كبل مسجد نجاش أبينيس كونم مزقاب بزحات سعرتاتنا تخايدو مصنحوم مسد أباناس عن هز جبرو وأنا صحفي بيت مخرج قدات إسلامنا حاجي محمد كحساي زجلس ونتخون عبز حزوان جن مسبيرو باهلن توريزم من كل التجراين فيدرالن كمون قدات إسلامنا كل التجراين إثيوبيان بحبار بمخان أبينيس كون من مزجاب عبيد سرحتين ناس سرح كم زركب حبيرام. النجاشي قدم كبل أبينيس كون من مزجاب زحت عرتات داجور معمتين هنا عبز حزوان جن مسناي بيرو باهلن توريزم من تجراين فيدرالن بحوار بمخان قدات إسلامنا إثيوبيا قدات إسلامنا تجري بحوار بمخان أبينيس كون مزجاز عبيتي صراحة الناس صراحة ركب وقرب أجزي أبدي ورحوشتي بجزء أو النت مزجولو ناي فورمي من بلع صراحتي أنا تاريخنا أفتي كتما زنورو نبرتي كريستيان مسلم وعيسى سبيتي كله نتي من مزجاز كمي فقادنيا مخانو بفيرمو خمس الرجاجة نزي فورمات نيرو فورمات فورمات حد سبب كمان تجريو مالك لذي نجاشي كفتم نايمسكو كمزجو كمالو وام زجباء مسفرتات كلهم زمال تهون خذي لي مزجو تاريخنا مستقر نمزجاز خلقله من قدي خمسة لقينا رينا مسجد تحيزو سرحة قاعة مريت أركيولوجين مجمارون حاج محمد كحساي جليسام خالتي أركيولوجي ناي مرمرة ناي تقرسي أو قدم كمي مزيوم تاي نيرو تاي تقوم نيرم لول ناي مريت قاعتي عب نجاشي تجميرو له اسم توسنا لو تتعت ناي شغلة سرحتي جنزل تقوم لزنور نبتات أوشتي يركب له زي تتناخير خيرو تتاريخ نعلم إفاق جباري مالك مسجد نجاش قد ما حدش حين 440 عامتات بسدت كاب مكان بإثيوبيا فلا مسعبتي نبي محمد تقبلهم بزت أنا قدو نجوس نجاش ستسيميو بزد ما تاريخونه المسجد نعلم نمل لاين فلا ما هجراس تجبرنا بإثيوبيا بمخانو مسجد أبينيس كون مزجابن تاريخ إثيوبيا نمفلاتن زعلميو وانا نت نجاشي أبين سكولا مزبو سناي ثلاث هجرة ريفوجنا عالم خزر إسرائيل حديك في الزمن صرفوا بتعامل خبرهم ذلوا صراحتي قدم قد ما حدا شحر وعتميتي عمت صراحتي ولد خينو موطعن ببير فعاليات بزغونا كوتا سكرا خزيخل تجري في الله إثيوبيا تقبلوا أستناجرو أو كنوروز فقدا نعم جمر تجزية مسناس طيفة فلذي بوانا نت النجاشي لمزجول له مخنيات وانا تايو أو علم عبيت نجارات مرأيا لجورلو دك سبات خمسة خبر لزقلو ناي كلا مهاب زجمر بمخانمي لمزجاب الله مالك كما حبرت حاج محمد كحساي أبت قدات إسلامنا كل التجراين إثيوبيان تكال أردين بحبار بمخان تلاقو آل نجاشي 00 مندر زبل عبي بروجكت تهانيسو أب من قصقاس كم تركب حبيرام قدات إسلامنا إثيوبيان تجراين كلتي بحبار بمخان سالساي كم بتصحفت دما أرد زبهال بحبار فينهم تلاقو آل نجاشي 00 مندر زبل عبي بروجكت تحمسي صلوا زي دما 10 تخلت بروجكت يهلوا زم 10 تخلت بروجكت بسوميات تصانيعهم هذه كو عالم العالم زمته أو نجاشي كلمة بدلي كسرح بدلي نتي بروجكت مسرت غيره كسرح خمس خيل مالتي كاستي بروجكت وصاغنا نغاشي سرح نجر خمزيلا قدم كبل حد نجر متي كفي بل حد نجر يمت حد الصرحه يفرس النوره هم عينه كونسل لاي ندلو زلاغنت بزلو ملكعو كسرح سلسله 10 تخلت بروجكت له سلازي تلدلي عدي حنت هاجر تايت دلي كندي كوس يوص كله تسريح سلالخونه ابدليو نغاشي كلام لمعات مسجد نجاش كاب هاجرنا حليفو نافريكا كمو نعلم لعرب حازمص تاريخاو قرص بمخانو كله جامون كواصا صويعهم نجاشي مسلم أدمى تجري بيتشا كهونا إثيوبيا بيتشا كهونا نافريكا يلوم نعلم بكم ناي توريست عوي مسح يومه كلنا في الأفريقيا وين كن صرح له زقبا نافريكا تاريخ لنا أنا تعيشون نجبر لذي عوي تاريخ عوي صراحة تصريح قال يومه قدم خازي كن صرحهم زي قالنا صراحة حزن مسح مدل عدنا وجينا من كسر حسنا ركاب